خارج اجانب. من اللي يصب قهوة excuse me طقها. طقها. ايه، 8 مدري 9 جابهم، طول 12 چادر، كل چادر 4 كيلوات طوله. الطب بعد من الطب ماكو. ساك الله بالخير بجاز راكال، ساك الله بالخير اجب، ساك الله بالخير اجب. وهالشكل وهالشكل. ايه، تكرم الاحذية كيشوانيين على الرقم، تعطي نعالك والطب. هاي الفاتحة، هاي اول يوم. هاي اول يوم. ثاني يوم هم غدا جابوا 80 بعير هم ذبحوها. مشت الفاتحة بالسابعه. السابعة ايش قايل؟ السابعة اجونا عراضه بقاذفات ورمان و57 دق، دوشقات ثنائية دق. هاي العراضه. هاي جايينكم. جايين. طيب ايش تلقيتوهم؟ احنا تلقيناهم براجمات. وكلها كاتيوشه. زرقاء زرقاء. اي بعد تعرف فاتحة فاتحة قوية. الحاصل صار وقت الغداء، اجرنا شركة الفاو خباطات وبمات. تفرق تمه وتفرغ مرق، وقمنا نحفر بالقاع، نحفر بقد هذا المشروع، نحفر ونحط منا ومنا نار ونكود تمه، ندش تمه ونسحب تمن ومرق بغطاسات. بغطاسات. اي والله. امانه؟ امانه ماكو. ليه؟ اشتغل بالبواخر وجاب له حبل مال باخره من الامتار. خوش. وجاب له سناره شيلمان 12 متر استندر عوجها برجله وشلبها بالحبل وحط لها شبيهه وذبها بالشط قبال التنومه. خوش. وتالي الحكي هو يدخن جقاير، كان قد يوم يدخن 12 كيلو 14 كيلو تتن. قبل البلد هيك سحبت السمكة، نقرت السمكة، سحبها دخيل الله دخيلكم لحقوني، سحبتني السمكة. ولم العالم كله والكورنيش كله، وراح للتعليم جاب الوادم المرضى كلها تسحب وياه، سحبون وياه سحبون وياه لما انطبق التنوم على العشاء. والله سولف لنا على جدك من راح يلعب طوبة حنش بتركيا. راح هو وابن عمه يلعبون طوبة بتركيا، وصلوا هناك تركيا، هو مشجع، لا مشجع على ابن عمه. المشجعين الاتراك بصفة قاعدين، هم شافوه يشجع بهذا ابن عمه، هم عراقيين ذوك الاتراك. قال له انت excuse me، انت شلون يعني تروح تشجع ابن عمك غير كذا تشجع سوا؟ قال له excuse me please, I am mister here was that flag or that I can not see is very well the Iraq flag was that white black and green how much there are 3. قال له يابا انت ما يصير هالشكل، قول جدي بعد حمق وهو ضخم. ذاك ابن عمه اللي يلعب طوبة شاف جدي حنش داير يتعاركون وياه، سدد على واحد منهم بنص الساحة بالطوبه وطقه جاب هلفيت. حاصل جدي شاف بعد انولع الملعب كله دار عليه، ماكو هناك ماكو حيار بس ثلج. شو يسوي والله، ويشوف لك اسكانيا واقفة ويكضها مدعميتها وتولاهم دق وتطيح منهم 200.